ديك اللي كتوصل 40 سنة الفوق وكتبقى تقول لك صافي انا شرفت انا هرمت، ولادي كبروا انا شرفت انا هرمت. لا اختي، مازال ما شرفتي ما هرمتي، راه الافكار ديالك هما اللي شرفوا هرموا. راه كيقول لك الشباب في القلب. شوفوا علاش حنايا النصارى باش كيفوتونا، كتشوفيها مرا كبيرة وهي باقه شاده في صحتها وباقه كتمشي وتجي والرياضة وتمشى وتلبس وتقاد وتعاود، مناش عقليتها باقا شابه من الداخل، باقا كتفكر بديك العقلية ديال 20 سنة ديال 30 سنة، وهي راه عندها 60 70 سنة. لحقتاش كتعطي منين كتجبد هي ديك الطاقة والحيوية ديالها؟ من الافكار ديالها ومن العقلية ديالها. لو كانوا عندها الافكار ديالها شرفوا وخرفوا راه كيبان على النفسية ديالها. واي واحد تشوفوه باش تعرفوا الحالة النفسية ديالو كيفاش هو من الشكل ديالو، راه كيكون حتى من الافكار ديالو، لان النفسية ديالو ما مرتاحش، هي اللي كتنعكس على الحالة ديال الانسان كيفاش هو كيحس وكيفاش هو كي يعني كيفكر. واخا توصلي 40 سنة 50 سنة، ديما فكري بانك باقه صغيرة، باقه مازال تعطي، باقه عندك الطاقة، باقه الحياة قدامك. ما عمركم تفكروا بانكم شرفتوا وهرمتوا، راه الافكار ديالكم اللي شرفوا وهرموا. ونقولوا حتى هذه ما كايناش.